انا بس عايز اقول لك تاني، تضامن معي في ايصال رساله يا صلاح اللي شايلك دراعك يا صلاح. مش كل الاحضان حنان، ها، ولا كل الابتسامات ضحكه رضا، لانه عيدها بقى براحتك عشان دي جملتك الاخيره اللي هتوجهها لصلاح. لا يقبل ابدا بزوغ نجم عربي مصري فرعون تحديدا في بلد الكل كان عاوز يكسرها ما اتكسرتش وزادت وكبرت مصر الجديده. يا صلاح مش كل الاحضان حنان ولا كل الضحكات رضا عنك. افضل حاول تخلي بالك. واللي عندنا ايهاب قال وانا باكد لحضرتك اهو رسمي، لن يضيع، كلنا 104 مليون معاك يا صلاح. أفضل